عيدكم مسين ونهار يوم مبروك عيدكم مبروك عيدنا وفرحنا مبروك عيدنا وفرحنا. سلام بنات، مرحبا بكم عندي في ماشين. ان شاء الله تكونوا كاع ملاح وتكونوا كاع غايه. اليوم جبت لكم نوفيل فيديو اللي هي لي بريباراسيون تاع العيد، لافي تاع العيد. شادرت خرجت سيرفيس تاعي تاع السيرفيس تاع كافي تاعي اللي ما نديرهاش طول لي جور سانسيرمون، نخلي غير لي زانفيتي العزاز، ونخلي اون يكون عندي كيما هكا عيد صغير انيفرسير تاع بنتي. المهم بور لي تروك فريمون اكسيبسيونيل. هذا سيرفيس سمو سيرفيس غرازيلا اللي مانيش غالطه باسكو انا شو با ترو هاد لي نو ما نعرفش، مي نورمالمون سيرفيس غرازيلا جبته معايا في الدوسو تاعي دو مارياج. وهذا برد تاع لاتاي اختي اللي عايشه في فرنسا عطاتهني، مي كنت عندها عجبني وعطاتهني، ولي ترو جينيروز اختي. اشاك تعجبني حاجه تعطيهاني، وبمون عطاتهني ما كانوش كاينين اون الجيري صدق تعطيهاني حتى ان مومون دوني عادك خرجوا هنا. وهذا السيرفيس تاع لاتاي بيتو لي فير دو تي، ماشي سيرفيس لي فير تاني. هادو جاوني كادو في عرسي وخليتهم بور لي زانفيتي. هادو هما صوالح اللي خرجتهم بور لا طاب تاع العيد غدوه ان شاء الله. اي اوسي بيان سور سيرفيس تاع جو اللي خرجته تاني. سيرفيس ماشي تاش غالي، مانيش عاقله المغازان ماني عاقله بلي ماشي تاش غالي. سيرفيس لومينارك مي لي جولي لي بيان بريزونطابل. تاني خلاته بور لي زانفيتي ما كيكونوا الضياف. هادو لي فيغ بغيت نوريلكم ها كيجو ارجون، كي ماركيتو كلشي ارجون باسكو غادي ندير حتى ارجون. نورمالمون كلشي ارجون. سيرفيس تاع قهوه بلوم الارجون، برا تاع تاي بلوم الارجون. اي ها ولا سيرفيس دو جو روز. قلت علاه ندير روز باسكو الصالون تاعي روز بلو غري، نبغي زعما باش لي كولور يطيحوا كيف ارجون غري روز. ابخي كملت مع الحطه تاع لا طاب، رحت ديريكت بديت روحي قلت لي جو في لو سوان. لي سوان هادو هما غادي نوريكم الشك غادي ندير. الاولى غادي نقلع على الشعر اللي في الفيزاج تاعي، هذا ميم بلس فيت باش نقلع بها عند لي جو، ومين باش نقلع بها في لي ليغ سوبيريور. هادو بور الاولى حاجه الاولى اللي غادي نديرها نقلع الشعر. ابخي ندير هادو لي باش لا بروميير فوا نديرهم لي باش هادو تاع لي بوان نوار. دابيت ندير هكا اون كريم وحدها تاع لي بوان نوار، مي لي باش راني سيتهم تاع ميم غادي نسييهم. اي ابخي ندير غوماج اي ماسك لا مارك كاليديا. هادو غادي يكملوا لي واش اوبليجي نعاود شي هادو اخرين، مي جو في اسيي اشتي اون اوتر مارك بور فوار اسكو يسون بيان ولا لا. انا هادو ولفتهم مي كومون بغيت نبدل. صدق انا هادو بالك في 2 ولا 3 نديرهم. ديزولي لي فيه الحس باسكو راني عند البالكون وني نهضر، مانيش سخانه راني نهضر عند البالكون. هاد لا بروس جي كوموندي مع جوميا، مي سانسيرمون ما عجبتنيش. درت بها هي مثل الاولى سيتي بيان، بعد بصح بدات تخسر. ابخي نديرو ميسيلير بيان سور نغسل وجهي بالجل نيتوايون تاع فينوس، ومن بعد ندير هذا السيروم. وهذا ما كان كملت مع لو فيزاج تاعي. هنايا درت لا طاخ تاع العيد، اون تارت بور العيد. خدمتها لا في، خدمتها لو فوندردي، واليوم لو سامدي غادي ندير لا ديكو بلا بات ا سكر. غادي نكوفريها بلا بات ا سكر اي ندير كولورون روز باش تجي روز كلير. راني جي بوستي وهادو سي لي تاع السيليكون باش ندرك لي ديفو باسكو غادي نكوفريها يوقعوا دي ديفو ندركهم بلي فلور. الا بغيتو تشوفوا لا طارت بيان راني جي بوستي في الانستغرام pour les filles اللي تبعوني في الانستغرام. اللي ما تبعونيش روحوا الانستغرام تشوفوا لي فوتو. هذا لو كولورون روز اللي شريته باش ندير لا بات سكر نديرها روز. اي وهذا مكان. وهذا دي بيرل تاني شريتهم مي على فا ما درتهمش باسكو صافي ترو. بالو لي صافي ترو باسكو ديجا الكتبه دوري وقلت البير دوري صافي ترو، الوغ ما درتهمش. وهذا الوراق تاع بنتي، هذا ماشي تاعي وراق، نوريكم لا فون تاع يدي كبيره عليه. هذا الوراق بصح مي يساعدني تاع بنتي تلعب به، مي انا يساعدني في الخدمه. هادو هما الصوالح اللي غادي نبدا باش ندير
هذه مايزينا باش نورق لاباط لي في. بغيت نقول لكم بلي لاطاغ خدمتها لافي لو فوندردي. اليوم غادي ندير غير لا ديكو. بهذا غادي نسيي به نقيس به باش نشوف اسكو راني نيشان ولا لا، باسكو لا بات سوغ ما نقدش ندير بالطرف اللي غندير هكا وحده كبيره ونغطي بها لا طاحت ولا طاحت غير تخرجيها من الكونجيل. ديري لا بات سوغ تمتم صا وجدت هاد الصوالح افون ما نخرج لا طاط باش ما تدوبليش لا كريم. ابخي كو دوبلي لا كريم ما تساعدنيش في الخدمه. هاي جي كوفري لا طاحت بلا بات سوغ روز وابخي يبقاو لي هادوك بالخدمي نقلع كاع هادوك ودوك لي شوت ما نقيسهمش لي في ما تقيسوا حتى حاجه. لا بات سوك بلي عليها في الساشي بيان ودخليها ما تخافيش، المهم ما يدخلهاش الهواء. دروك غادي مني نقلع غادي ندرك هذاك كاع ديفويت هذوك لي ديفو تاع اللي بقاو لي هادوك كما تشوفوا هادوك غادي ندركهم بالدي فلور. خدمتهم دي فلور بلانش خدمتهم توجور بلا بات سوكر. لا تاتر هي جايه بلون في الغوز لا تارت بليتو. هما درتهم في الساشي وغادي ندسهم بوغ اون اوتر طارت ولا بوغ ان اوتر ديسير. توت فاصون ما حاجه ما تنقص. دوك نوريكم هادو هما لي فلور اللي خدمتهم ولا لي روز اللي خدمتهم ومن بعد غادي بيهم هايله بيهم ندرك كاع لي ديفو باش ما يبانوش لي ديفو سورتو من تحت من قطعت يبانوا لي ديفو نغطيها كاع. هذه هي لي في لا طارت خدمتها كيما هكا. يبقى لي دروك غير من الفوق غادي من الفوق نزوق. هذه هي لا طارت لي في سي بون كملت معاها وجدتها سي بون غادي نديرها في الفريغو غدوه ان شاء الله نجبدها باسكو لا كريم ما نبقاش نخليها برا دوب تاني لا بات سوكر. الوغ هذيك عيد مبارك درتها بالشوكولا بلون وفوقها درت دو باييت دوري. دروك غادي نروح لو صالون باش نوجد لا طابل تاع الكاطو تاع العيد. ماغري كو غدوه ما غاديش يجي حتى واحد مي قلت اون كا او يجونا لي فوازان يجوا يغافلونا وما نعرض عليهم يتقهووا ولا يشربوا ان فيغ دو جو. دوك نوريكم لي غاتو شادرت. سيتي بريفي ندير غير 3 انواع قلت ندير غير الكعك والقريوش والمقروط لقيت روحي ندور خامس سادس لقيت روحي ندور في 10. المهم جو بونس كاع رانا في هذا السيستم باسكو كاع شت الناس داروا هذا العام كثروا الكاطو ردوا الزعاف الكاطو. المهم درت مخبز هذا لو غوز درت مخبز ومن الفوقك شلت مولد سيليكون بلا بات سوكر فيه عيد كريم مبارك. هادو سي سابلي فورم دو كور والاخرين كاطو تاع اللحظه يبغيه بزاف راجلي بوغ سا درته. وتالي درت الكعك ودرت الكريوش ودرت المقروط ودرت الغريبيه لا ديرنيير مينوت الغريبيه درتها سو فورم دو 5 مان دو فاطمه ليها او ميليو 5 سي غريبيه. ودرت ثاني مشوك ودرت جنجلانيات ودرت ثاني بونتي. هذا هو مخبز اللي قلت لكم عليه. جا شباب درت فوقا درت له ايلايتر اليمونتير بيان سور ايلايتر اليمونتير دوري وهذا هو كاع الكاطو. وهذه لا غيرلاند شريتها مع الماي بارتي. بغيت غيرلاند تاع عيد مبارك شفتها بزاف لي ريزو سوسيو مي ما لقيتهاش انا في وهران حوس كاع في لي ماغازان اللي يبيعوا ما لقيتهاش. مي ميم هذه شابه بغيت ندير غيرلاند هكا تاع عيد مبارك. هذا هو البونتي اللي فيه وهذا هي جنجلانيات اللي درتهم بلوس هذه لا غدواز تاع كتبت فيها عيد مبارك. هذه شريتها من عند جولد هوم ولا هوم جولد. مهم جولد هوم نورمالمون جولدن هوم ولا هوم جولد. شريتها ماشي غاليه لي في وشابه اوريجينال هكا اون توش اوريجينال. وهذا ما كان نقول لكم تهلاو في رواحكم لي في وتهلاو في الناس يتبعوهم الناس نزاز عليكم وعيدكم مبارك وكل عام وانتم بخير ان شاء الله وربي يتقبل منا ومنكم صالح الاعمال يا ربي. وهاد لا غيرلاند بغيت نقول لكم غير حاجه اللي فيه باش ما ننساش هاد لا غيرلاند ما فيهاش لي بيل ان فيت اللي خص برونشيها يفو برونشي في لا بريز و البروبليم سكو لا بريز انا حدا لا طاب ما كانش الوغ درتها في لا رالونج. هادي غير باش نقول لكم لي في وتهلاو في رواحكم وباي باي.